السلام عليكم. نحاولوا ان شاء الله نكملوا الفقره. اذا من بعد ما درنا الغوبيراج كوردوني درنا كولينياريتي دو دو فيكتور، اذا نديروا الفقره ديال كوبلاناريتي دو 3 فيكتور. اذا سو كاين كونديسيون تحت اي شرط ممكن نقولوا واحد 3 فيكتور يو في دبل في سون كوبلانير. اذا باش نديروا كوبلاناريتي دو 3 فيكتور اول حاجه نديروا رابيل سكون ابيل ديتيرمينون دو 3 فيكتور. الجذع المشترك درنا ديتيرمينون دو pour résoudre les systèmes درنا المحدده. اذا ديجا عندنا معطيات ديتيرمينون. اذا غنعرفوا شنو هي ديتيرمينون دو 3 فيكتور دو ليسباس. اذا محدده 3 متجهات في الفضاء. اذا لا خدينا 3 فيكتور ايسي سوا يو في دبل في لي كوردوني ديال يو اكس واي زد اكسيتيرا 3 فيكتور دو ليسباس اون ابل نسمي ديتيرمينون دي فيكتور يو في اي دبل في dans cet ordre في هذا الترتيب. مهمة جدا ديتيرمينون ديال يو في دبل في هذا الترتيب. لو نومبر ريال العدد الحقيقي الذي نرمز له بديت ديتيرمينون ديت يعني محددة ديت يو في دبل في ريبريزونتي بار يعني بار. هنا دي غير باش نسهل الحساب دي اش كتساوي لنا كندير هنا جوج د لي بار. اش عندنا هنا كندير لي كوردوني ديال فيكتور يو x, y, z, les coordonnées de v, x', y', z', et de w, x seconde, y seconde, z seconde. إذا هاد لا فالور هاد شحال كتساوي i de valeur déterminant شحال كتساوي لنا هي x, y, z', y seconde, z seconde, moins y, x', y z', x seconde, y z seconde, plus z. إذا بالنسبة لنا خصنا نعرفو هاد القيم نقدروا نحفظوها هكا ونقدر نوريكم طريقه كيفاش ندير نعقل على هاد لا فالور هاد القيمه. اذا لاحظوا اننا كتبنا تساوي اكس في محدده ديال y زد بريم اللي ديجا شفنا طريقه الحساب ديالها في كولينياريتي دو دو فيكتور اللي كتساوي لنا y زد سكوند موان زد بريم في y سكوند. اذا هنا لا خدينا دي مثلا هنا كتساوي لنا x y زد x بريم y بريم زد بريم x سكوند y سكوند زد سكوند. اذا هنا غنشوفوا الطريقه كيفاش غندير نحسبها. اذا هنا نديرو لنا بلس موان بلس بلس موان بلس. اذا لاحظوا واش غندير اول سطر ندير سطر هكا وسطر هكا. اذا فين كيتلاقاو مخطوطه بجوج عندنا في اكس. اذا هذه شحال كتساوي لنا اكس في عندنا بلس يعني قلنا زائد. شنو هو العدد اللي بقات لنا y بريم y سكوند z بريم z سكوند. قابل. اذا هذا العدد هذا الخط هذا نحيدو وغنديرو هنا هذا نحيدو. الوغ فين تلاقاونا العدد تلاقاونا في y. الوغ افيك moins y شنو بقاو لنا هنا بقات لنا x بريم z بريم x سكوند z سكوند. هادشي اللي عندنا هنا عندنا بلس. اذا بنفس الطريقه نحيدو هاد الخط هذا نحتفظوا به ماشي مشكل. ليسونسيال حنا اننا اللي كنديرو هادشي. اذا عارف راسنا شنو كنديرو. اذا غنهبط هاد الخط هنا. إذا فهمت عندنا هذا وهذا مقاطعين في زد. إذا عندنا افي كنسيني بلس زد. شنو بقى لنا هنا؟ بقات لنا اكس بريم y بريم اكس سكوند y سكوند. الوغ هادي ديتيرمينون ديال 3 فيكتور. شحال كتساوي نقدروا نديرو شحال كتساوي بالضبط هي اكس في y بريم زد سكوند موان زد بريم y سكوند قوس موان y ثاني في نفس الطريقة x z سكوند موان x سكوند z بريم بلس z x بريم y سكوند موان y بريم x سكوند. إذا هذه ديتيرمينون. إذا بالنسبة لنا من بعد غيكونوا عندنا هادو عبارة عن أعداد. إذا من سهل جدا أننا نعرفوا القيمة. إذا هادشي اللي كنسميوها ديتيرمينون أو محددة 3 متجهات. السؤال المطروح هو فاش غتفيدنا محددة 3 متجهات باش نعرفوا لا كوبلاناريتي دو 3 فيكتور. هادشي اللي غنشوفو
في الخاصية. إذا غنديرو هنا واحد بروبريتي، ولا قبل ما نديرو البروبريتي ناخدو واحد ليكزومبل اللي نحسبو فيه ديتيرمينون دو 3 فيكتور. ناخدو اكزومبل 7. قبل ما نديرو بروبريتي ناخدو اكزومبل لا خدينا سوا U فيكتور عندها لي كوردوني 1 0 0 فيكتور ساهلين في 0 1 0 I W les vecteurs de la base 0 0 1. إذا هاد لي فيكتور هادو نحاولو نحسبو الديتيرمينون ديالهم. قلنا ديت U في W كتساوي لنا بنفس الطريقة عندنا هنا 1 0 0 0 1 0 0 0 1. شحال كيساوي لنا هاد العدد هذا؟ بنفس الطريقة يساوي لنا 1 في اش بقى لنا هنا 1 0 0 1. عندنا موان اش بقى عندنا 0 في شنو بقى لنا هنا 0 0 0 1 بلس عندنا هنا 0 في شنو بقى الفوق؟ هاد 0 0 1 0 اللي هو هاد الخاصية ديالهم. إذا عندنا هادي 0 1 وعندنا 1 فوا 1 موان 0 موان عندنا 0 في هاد لا كونتيتي هي 0 بلس 0 في هاد لا كونتيتي هي 0. Donc qu'est-ce qu'on obtient? On obtient 1 moins 0 c'est 1. Donc dette U V W égale à 1 différent de 0. إذا هادو واحد ثلاثة ديال لي فيكتور U V W غنحاولو ناخدوهم مثال ثاني ولا من بعد ما نديرو البروبريتي. Exemple 1. إذا لاحظوا déterminant de U V W في هاد الحالة لقيناها إيكالا 1. نحاولو نحسبو déterminant بنفس الطريقة نحسبو déterminant de نديرو B soit U V W 3 vecteurs. Mais on va essayer d'effacer ça. نديرو B coplanarité de 3 vecteurs. Ou bien condition de coplanarité, la même chose de l'espace. عندنا propriété نشرب شوية الوقت. Si on prend soit U, V, W, 3 vecteurs de l'espace, U, V, on a U, V, I, W sont coplanaires si seulement si إذا فقط إذا كان tout simplement det U V W égale à 0 tout simplement. إذا باش نعرف واحد 3 vecteurs sont coplanaires ou non, il suffit de calculer leur déterminant اللي هي نشوفوا كانت كتساوي 0 sont coplanaires, qu'un différent de 0 ne sont pas coplanaires. إذا ناخذ هنا exemple 1 ناخذ dans l'exemple précédent on a dette
المثال السابق لقينا ديت يو أو مازال عندنا مكتوب هنايا ديت يو في دبليو إيكال 1 يعني ديفيرون دو زيرو دونك يو في et W ne sont pas coplanaires ou bien non coplanaires, ne sont pas coplanaires أو غير مستوائية sont pas coplanaires. هذا l'exemple 1. ناخذ exemple numéro 2. Exemple 2. Exemple 2. On a les vecteurs soit U, les coordonnées d'Iola 1, 0, 1, V pour coordonnées 8, 3, moins 5, et W pour coordonnées 6, 3, moins 3, soit UVW, et VW 3 vecteurs de l'espace. Et dans cette cas-là, on la coplanarité. On va savoir est-ce que les trois vecteurs sont coplanaires ou bien non. Pour cela, on va déterminer de UV et W de notre tariq. Réponse. On a le déterminant U, V et W. Ça veut dire le déterminant, il y a X, Y, Z, il y a 1, 0, 1, 8, 3, moins 5, et 6, 3, moins 3. إذا اش كتساوي هذه بنفس الطريقة حفظنا هاد الشيء نديرو هكا عندنا 1 فوا اش بقى لنا هنا 3 موان 5 3 موان 3 درنا بلوس موان لوغ موان زينا هنا 0 فوا اش بقى لنا هنا 8 ناقص 5 6 ناقص 3 هبطوا هنا أيضا بنفس الطريقة موان بلوس عندنا 1 فوا شبقالنا هنا بقاتنا 8 3 6 3 إذا اش كيساوي هادشي عندنا 1 في 3 في ناقص 3 هي ناقص 9 ناقص 5 في ناقص 3 هي زائد 15 ناقص 0 في هادشي في هاد لاكونتيتي بلا ما نحسبوش عندنا فوا 0 هي 0 زائد 1 عندنا 8 في 3 24 ناقص 6 في 3 18 إذا اش كيساوي لنا ناقص 15 ناقص 9 هي 6 في 1 هي 6 زائد عندنا 24 ناقص 18 24 ناقص 18 هي 6 سوينا 12 Alors 3 moins 5, 3 moins 3, moins 0, plus 3 6 3
دونك غنعاودو الحساب هنايا. تساوي لنا 1 3 في ناقص 3 هي ناقص 9 زائد 15 زائد 8 في 3 24 ناقص 18 هي هذيك. دونك عندنا 6 زائد 6 تساوي 12. Donc on peut déduire que U, V et W ne sont pas coplanaires. Ne sont pas, donc U, V et W ne sont pas coplanaires. إذا إلى هنا نكتفيو بهذه الأمثلة. من بعد إن شاء الله ناخذ دي زيكزيرسيس متنوعين فيهم لا كولينياريتي لا كوبلاناريتي إكسيتيرا، ونديرو من بعد الفقرة الماجية اللي هي إيتود أناليتيك دين دروات. وشكرا على المتابعة.